لذلك خليني أسألك سؤال ومستني إجابة منك. هل فريم الدقيقة عشوائي؟ طيب هل أقدر أتريد الديلي رينج أو القمة اليومية، أو أتريد لحد القمة اليومية لشمعة اليوم من فريم الدقيقة؟ أعتقد إنك دلوقتي عارف الإجابة. عاملين ايه يا شباب؟ يا رب تكونوا بخير. الفيديو ده مسجل يوم 27/3/2025، وده الفيديو الثاني اللي بسجله النهارده. الفيديو ده انا هتكلم فيه عن السي ار تي، وانا اتسالت اسئله كتير على الفيديو اللي فات، لذلك انا هجاوب على كل الاسئله دي ان شاء الله، وهنطبق عملي على السي ار تي في حاله ان انا شفت صفقه فعلا تستحق ان انا هاخدها قدامك عشان افهمك حركه السعر. في البدايه، من ضمن الاسئله اللي جاتني، اول كومنت بيقول لي سي ار تي اصبحت لا تعمل. طيب اوكي، ما عنديش اي مشكله. تاني سؤال بيقول لي 1 و3 و9 صباحا او مساء. طيب انا السؤال ده اتسالت عليه كتير. بصوا يا شباب، انا النهارده عايش في مصر، توقيتي هيكون غير توقيت اللي عايش في العراق، توقيتي هيكون مختلف عن اللي عايش في السعوديه، توقيتي هيكون مختلف عن اي حد موجود في بلد مختلفه. لذلك عشان انا اجي اوحد ميعاد الشرط اللي احنا هنشتغل فيه او اللي انت هتشوف فيه السي ار تي، لازم وتاكد انك عامل توقيتك نيويورك يو تي سي ماينس 4. يعني ايه؟ يعني 1 و3 و9 اي ام بتوقيت نيويورك. توقيتك في بلدك ايه؟ انا ما اعرفش، لذلك انا مهتم انك تفهم التوقيت وانك توحد ميعاد الشرط اللي هو 1 و3 و9 صباحا بتوقيت نيويورك. هل السي ار تي بتكون موجوده في ال3 مواعيد؟ مش دايما، لكن بتكون موجوده بنسبه 90% في اليوم. يعني على الاقل انا المفروض هلاقي واحده سي ار تي كل يوم. هل ده اجباري؟ لا. تاني سؤال، تاني سؤال بيقول حضرتك طبيب بشري ولا دكتور في ايه؟ ماشي اوكي، انا دكتور صيدلي. طيب دلوقتي انا عشان ابتدي اشتغل على السي ار تي، عشان انا في ناس بحسها متلخبطه، والمشكله ان الناس برضو تاني هعيد واكرر النقطه دي لان النقطه دي مهمه. الناس دايما فاكره ان هي هتكتسب الخبره او هتكتسب المعلومه او هتثق في الماركت من خلال فيديو واحد. هل الشيء ده رياليستيك؟ هل الشيء ده حقيقي؟ مستحيل. انا بستغرب جدا ان الناس اللي بتحضر فيديو وتشوف ان هي فعلا ممكن تبني اكسبيرينس من خلال فيديو. قول لي ازاي؟ قول لي ازاي؟ هل انت اتعلمت تركب العجله في يوم؟ يعني صحيت النهارده قلت انا عايز اركب عجله فرحت ركبت العجله وسبتها؟ طب العربيه؟ طب لما كنت بيبي صغير وكنت بتحاول تتعلم المشي طلعت مشيت على طول برجلك؟ اكيد لا، اكيد لا. يا شباب، يا شباب، لازم تدي لنفسك مهلة انك تفهم السوق، تفهم الحركة بتاعت السوق. انا هنا عبارة عن وسيلة مساعدة، بحاول اساعدك على قد ما اقدر، وبحاول اساعدك بشكل مختلف ان انا اطبق قدامك لايف على الماركت. ليه؟ عشان انت تكتسب الثقة في الماركت، عشان انت تكتسب الثقة في حركة السوق. مش بعمل لك بر بلاي، مش بعمل لك ماركت ريبلاي، لان الحاجات دي مش هتديك اي ثقه. الحاجات دي هتخليك بتقلد زي الاعمى. ودايما دايما في اي فيديو او في اي شيء انا بعمله بقول لك ما تثقش في كلامي، روح شوف الشرط بيعمل ايه، وبناء على حركه الشرط انت هتقدر تحكم فعلا اذا كنت انا بتكلم في الشيء ده بمنظور صحيح ولا لا. ولكن ما علينا. انا عندي ميعاد الساعه 8، دي شمعة الافتتاح بتاعة الساعة 8 AM. طيب دي أول شمعة افتتحت الساعة 9 AM. طيب عندي لو وعندي هاي، إذا هحدد كده بالشكل ده واكتب إن ده اللو بتاع الرينج الساعة 8 ونص. إذا لو السعر هيعمل لي سي ار تي لو، إذا السعر هيتوجه ويجيب الهاي. طيب بالمناسبة دي الطريقة اللي انت تعمل بيها جورنال او ان انت تكتب بيها المواعيد. وملحوظة مهمة، ما تاخدش الشرط بتاعي سكرين شوت، لازم تعمل ده بنفسك. ما تاخدش الشرط بتاعي سكرين شوت. ما علينا، اللو ده اتكون الساعة 8:26 دقيقة، اذا هكتب اللو اتسجل 8:26 دقيقة بالشكل ده. طيب ده الهاي اللي اتسجل الساعة 8:37 دقيقة بالشكل ده. إذا ده نطاق شمعة الساعة اللي اتكونت الساعة 8. يعني دلوقتي شمعة الساعة 8 اللي اتكونت دي القمة، ده القاع. ادي فريم الساعة، شيل الحاجات دي كده. ادي الهاي بتاع شمعة الساعة 8، ده اللو
بتاع شمعة الساعة 8. هارجع كل حاجة زي ما كانت، ده فريم الدقيقة مرة تانية. طيب أنت دلوقتي يا دكتور مستني إيه؟ مستني القاع يتسحب أو القمة تتسحب بالشكل ده. طبعًا في حاجات زي ما أنا قُلت أنا ما قُلتهاش، ودي زي ما بيقولوا ده الcopyright بتاعي. يعني إيه؟ يعني ده الشيء اللي بيميزني في استخدام أي شيء في الmarket. ففي حاجات أنا ما قُلتهاش، في حاجات أنا ما قُلتهاش، ولكن لازم تفهم شيء، إن أنا لمّا باجي باقدّم محتوى ثق تمامًا إن المحتوى اللي أنا باقدّمه لك هيساعدك بنسبة 80% في الmarket. بمعنى إيه؟ بمعنى إن في حاجات أنا ما قُلتهاش عشان دي بتبقى حاجات تخُصّني. يعني إيه حاجات تخُصّني؟ يعني بكل بساطة عشان الحاجات اللي أنا باعملها بتبقى وارد إن هي تتسرق، فأنا ما أقدرش أدّي المعلومة كاملة، ولكن اللي أنا باعمله هنا أنا متأكد إن هو هيساعدك بنسبة 80% من فهمك لحركة الشرط. طيب لو أنت هتيجي تسألني طب أنت بتبقى مهتم بإيه؟ لو أنت بتيجي بتشتغل على الCRT number one أنا بابقى مهتم جدًا، جدًا، جدًا بالpremium والdiscount. أنت هتيجي تسألني هو إحنا دلوقتي في premium والّا في discount؟ هاقول لك بكل بساطة إحنا دلوقتي في discount. بمعنى إيه؟ بمعنى إن الsetup اللي أنا عايز أشوفه إن السعر يسحب القاعدة وبعد كده يتوجه للقمة ديّة. ده الsetup المفضل إن أنا أشوفه. ليه؟ لأن إحنا امبارح كان عندنا هبوط حاد في الناسداك، وأظن أنا وضّحت ده في فيديو التحليل الأسبوعي. تاني عشان الناس برضه تبقى معايا في الصورة، آدي رينج الساعة 08:00، ده رينج الساعة 09:00، ده أدنى قاع اتكوّن، دي أعلى قمة اتكوّنت. أحب أشوف السعر يسحب القاع ده، وبعد كده السعر يدّيني bullish setup للأعلى، أقدر أستهدف منه قمة الساعة 08:37 دقيقة. هل ده شيء إجباري على السعر؟ لأ، مش شيء إجباري على السعر، وهو ده اللي بيخلّيني أفهم وأعرف إمتى أدخل، ليه أدخل، إزاي أدخل. وهي دي حاجات لازم تبقى أنت فاهمها. لاحظ إن أنا طول ما أنا قاعد قدّام الmarket دايمًا بادّيك أفكاري قبل ما الmarket يعملها. ليه؟ لإن بكل بساطة عايز أفهّمك شيء، أنا مش قاعد هنا باخمّن ولا قاعد هنا باتوقّع. أنا هنا ولا باخمّن ولا باتوقّع، أنا هنا بادّي السيناريو الأنسب عشان أدخل تريدة نسبة نجاحها عالية، اللي مش بالضرورة الmarket يعملها. يعني إيه؟ يعني لو الmarket طلع سحب القمة ديّة، هيكون ما عنديش أي اهتمام إن أنا أستهدف القاع. ليه؟ لإن أنا امبارح اليوم كله كنت في bearish day أو في يوم هابط بزخم. لذلك اليوم اللي كان فيه هبوط بزخم زي كده، أنا ما أقدرش أدخل فيه عكس الاتجاه، عكس الاتجاه اليومي والّا عكس الاتجاه الأسبوعي والّا عكس اتجاه الsession، لإن دي كلها حاجات تفرق. ولكن عمومًا لازم تفهم إن أنا قاعد هنا مش باخمّن اتجاه ولا قاعد باتوقّع اتجاه. أنا كل اللي أنا باقوله هنا إن أنا عايز أشوف سيناريو يدّيني نسبة نجاح عالية. طيب السيناريو اللي ليه نسبة نجاح عالية بتكون فين؟ بتكون في حالة إن السعر سحب لي القاعدة. غير كده لو السعر سحب لي القمة دي مش هيبقى عندي interest إن أنا أدخل في الCRT. افهم بقى الكلام كويس، مش هيبقى عندي أي اهتمام إن أنا أدخل في الCRT باستهداف القاعدة. طيب ليه أنا باقول كده؟ لإن أنا already عندي buy side liquidity موجود هنا بالشكل ده. لذلك في حالة إن الsetup بتاع الCRT ما نجحش، أنا هنا باستنى حاجات تانية، معلومات تانية من الmarket أشوفها بناءً على اللي أنا أحب أشوفه. لذلك بالمعنى الأدق إن أنا عندي هنا الsetup ده لو اتكوّن لازم السعر يسحب لي الbuy side liquidity، ولكن لازم تفهم إن ده مش هيكون في توقيت الCRT. لذلك كل دي حاجات لازم أنت تحطها في الاعتبار، ولازم ما تعملش إعادة اختراع العجلة. يعني إيه إعادة اختراع العجلة؟ يعني تستخدم حاجات ما لهاش أي لازمة. في ناس شايفة إن الindicator هي اللي هتخلّي الشارت يتحرك، في ناس تاني تقول لك طب ما أنا عندي هنا منطقة دعم بالشكل ده كده، فتخمّن اتجاه الCRT إن كده خلاص السعر هيطلع يسحب قمة الساعة 08:37 دقيقة. هل الكلام ده صحيح؟ كل الكلام ده غلط. دي أكيد حاجات أنت لسه في بداية ما أنت بتتعلم بتعمل الحاجات ديّة. إيه الحاجة اللي أنا لو ضفتها هتخلّي عندي المعرفة أوسع، هتدّيني فرص نجاح أوسع؟ ده شيء مش صحيح. كل اللي أنت بتعمله حاجة بسيطة ما فيهاش أي لخبطة، ما فيهاش أي اختراع. بتحدد قمة، بتحدد قاع، تستنى السعر ياخد القاع، هتلاقيه راح للقمة، خد القمة، بيروح للقاع،
بتضيف حاجة مهمة، هي انك تعرف هو انت في بريميوم وهتروح لديسكاونت، ولا انت في ديسكاونت وهتروح لبريميوم. دي نقطة مهمة ما اتكلمتش عنها قبل كده، ولكن اديني قلتها ارضاء للواجب وارضاء للشيء اللي انا بقدمه، عشان ما يبقاش في شيء او في نوع من انواع الغموض. طبعا في ناس بقى بتقعد تقول حاجات غريبه، طب انا عندي هنا مثلا اوردر بلوك، او انا عندي فير فاليو جاب، يبقى اكيد السعر هيسحب القمه. طب هل ده صح؟ لا، ده غلط. مفيش حاجه اسمها انا عندي هنا فير فاليو جاب فالسعر بيتفاعل معاها دلوقتي وهيروح يجيب القمه. دي خلي بالك اللي انا بقول لك عليها، والله من ضمن الحاجات اللي انت بتحاول تعمل لها اضافه عشان تخلي الاستراتيجيه تنجح بالعافيه، وده غلط. ده غلط. دايما لازم تشوف الماركت بيعمل ايه وازاي بيعمل ده، وتدي لنفسك من 3 شهور ل6 شهور عشان تبتدي تفهم الحركة. تبتدي، لأن كل شيء في الماركت بيتم بخطوات، بيتم بمعايير محددة. أنت بتستعجل المعايير دي عشان توصل لنتيجة حلوة. هل الشيء ده صحيح؟ لا. وليه أنا بركز دايما في حتة الناس ما تاخدش الفيديو وتروح تتعلم بيه او تشتغل بيه على حساب حقيقي؟ بكل بساطه، انا النهارده لو انا عندي خبره مثلا 3 سنين، 5 سنين، 10 سنين، ايا كانت الخبره اللي عندي، هل تتوقع ان الخبره بتاعتي خلال 3 سنين هعرف اديها لك كامله في فيديو 10 دقائق، 15 دقيقه في فيديو ساعه؟ هل ده شيء رياليستيك؟ هل ده شيء حقيقي؟ هل ده شيء واقعي؟ مستحيل. مستحيل. في حاجات تاني انا لازم ببقى بفكر فيها وانا بشوف السعر. لذلك ادي لنفسك الالاونس، ادي لنفسك السماحيه انك لسه بتفهم حركه الماركت. انت هنا ما تخمنش، انت هنا ما تعملش اي شيء مختلف عن اللي انا بعمله، فقط حدد القاع، فقط حدد القمه، وابتدي راقب البيهيفير بتاع السعر. والمره اللي تنجح فيها لازم تاخد سكرين شوت، لازم تكتب وتفهم وتعرف السعر اتحرك امتى، ليه، ازاي. كل دي حاجات لازم تفهمها، لان في اسئله كتير بتجيني سواء على الخاص سواء على العام. طب انا استنى ماركت ستراكشر شيفت؟ مش اجباري يحصل ماركت ستراكشر شيفت، مش اجباري، عادي. طيب استنى ايه؟ طب ما استناش ايه؟ كلها اسئله بتيجي في دماغك، انا عارف. كل دي اسئله المفروض انت عشان تتعامل معاها سيكولوجيا لازم تكتب الاسئله دي في ورقه، ويوم ورا يوم ورا يوم هتلاقي اجابه لكل سؤال. في حاله ان كان في اسئله ملهاش اجابه، تقدر تكتب ده في الكومنتس وانا هجاوب عليك. لكن لازم تبقى فاهم ان انت في مراحل ما انت بتتعلم شيء جديد، في اسئله كتير جدا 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 بتيجي في دماغك. انا عارف ده وفاهم ده كويس جدا. لذلك لازم تدي لنفسك السماحيه انك تفهم. ما تتوقعش انك تفهم استراتيجي، ما تتوقعش انك تعمل نتيجه حلوه من يوم، من اسبوع، من شهر، من 2. يعني انت المفروض اللي انت تعمله هنا هو انك تراقب حركه الاسعار بدون ما تحكم على نفسك انك صح، بدون ما تحكم على نفسك انك غلط، لان انت في مرحله اكتساب الخبره. ازاي هتتعامل مع نفسك بانك صح او غلط وانت لسه ما عندكش خبره، لسه بتشوف الحاجه اول مره؟ دي نقطه مهمه جدا. لذلك دايما بهتم وانت شغال لازم تتعامل مع نفسك ببوزيتيف سيلف توكينج، تتكلم مع نفسك بكل ايجابيه. اوعى تدخل الكلام السلبي في دماغك، اوعى تدخل مشاعرك في دماغك. بمعنى ايه ادخل مشاعري في دماغي؟ بمعنى ان انت لو السعر ما عملش النهارده سي ار تي في الميعاد اللي انت مستنيه، تيجي تحاسب نفسك، طب ما السعر عمل سي ار تي الساعه 3، يا ريتني صحيت بدري الساعه 3 ولحقتها، يا ريتني دخلت في السي ار تي بتاعت الساعه 3. ده نوع من انواع النيجاتيف سيلف توكينج. مش هقول عليها نيجاتيف بقى، هقول عليها توكسيك، يعني تفكير سام، بيوديك في حتة سلبية، بيوديك في حتة مش حلوة في الماركت، بيخليك دايما تتعامل بكل ستريس، بكل ضغط، بيخليك دايما حاسس ان انت في حاجة لازم تعملها. انا لازم ادخل تريد، انا لازم ادخل صفقة، انا لازم اجيبها صح المرة دي، انا عايز اعوض الخسارة. كل الكلام ده سلبي، سلبي جدا، وهيودي بيك لمنطقة انا بوعدك انت مش هتحب تكون فيها. لذلك دايما تعامل مع نفسك بكل ايجابية، تعامل مع نفسك بكل اريحيه. انت مش مطالب انك تكون صح، انت مش مطالب انك تكون غلط، انت مطالب انك تفهم. وفي مرحله الفهم ما ينفعش اقول انا كنت غلط هنا، ليه انا عملت ده، ليه انا خسرت الفلوس دي، ليه انا ما دخلتش الساعه 3. كل دي اسئله ملهاش اي اجابه، ومهما قعدت تسالها لنفسك مش هتلاقي اجابه، وهتاثر عليك بالسلب. لذلك خلي بالك دايما
أنت بتتكلم إزاي مع نفسك. لازم تفهم إن الماركت ده اتعمل عشان ياخد فلوسي وفلوسك. إذا لما تيجي تتعامل معاه، أنا مش هقول لك بحرص، أنا هقول لك بفهم. لازم تفهم، وهو ده اللي مخليني طالع دايما وبحاول أفهمك كل حركة في الماركت بتحصل ليه وبناء على إيه. باي ذا واي، السعر قرب من السي ار تي بتاع الساعة 8:26 أو اللو بتاع الساعة 8 المسجل عند 8:26 دقيقة. عايز أشوف البيهيفير بتاع السعر دلوقتي هينزل ولا السعر هيعمل ignorance للو ده ويبتدي يصعد للأعلى تاني. كده السعر أخد اللو بتاع شمعة الساعة 8. كده أنا منتظر إيه؟ منتظر أشوف بولش سيت اب يتكون استهدافا للقمة بتاعة شمعة الساعة 8. طبعا في ناس سألتني على الميكانيزم بتاع الدخول. الميكانيزم بتاع الدخول يا شباب ليه مليون طريقة. يعني الدخول ده أسهل شيء في الماركت، ده للمعلومة يعني. طب إيه أصعب شيء في الماركت؟ إنك تعرف اتجاه حركة السعر. السعر هيتحرك للأعلى ولا السعر هيتحرك للأسفل وبناء على إيه؟ السعر هيتحرك للأعلى أو للأسفل باستهداف ثلاث حاجات. رقم واحد استهداف الليكويديتي، رقم اتنين استهداف بريميوم أو ديسكاونت، رقم ثلاثة استهداف inefficiency. الثلاث حاجات دول السعر بيتحرك لهم إجباري. دول العامل الأساسي والعامل الوحيد اللي السعر بيتحرك له. طيب أنا في الحالة دي في ديسكاونت وعندي ليكويديتي. اذا انا حاليا اللي مستنيه ايه؟ مستني اشوف inefficiency، مستني اشوف جاب ايجابيه. هل لازم اشوف ماركت ستراكشر شيفت؟ انا بالنسبه لي مش شرط، وممكن ما اعتمدش على الماركت شيفت، لان بالنسبه لي الماركت شيفت مش هيغير حاجه من حركه السعر. السعر لو سحب القاع وانا كنت في ديسكاونت، مش بستنى ان السعر يعمل لي ماركت ستراكشر شيفت. ده الموضوع بكل بساطه. ممكن استنى تشينج ان ستيت اوف ديليفري. اه اه باي ذا واي، هو ده اللي هيحصل وهو ده اللي بيحصل. لذلك في حاجات كتير لازم تحطها في عين الاعتبار قبل ما تفكر في الدخول. يعني النهارده مش عشان السعر سحب اللو لازم يجيب القمه. هل ده بيحصل؟ بيحصل بنسبه 80%، على الاقل على الاقل مرتين في الاسبوع. لذلك خليك دايما واقعي. ما تفكرش في الدخول قبل ما تفكر تعرف هو السعر هيتحرك فين وليه. ليه هيتحرك هنا السعر؟ ليه هيتحرك للأعلى؟ عشان أنا في ديسكاونت، عشان عندي ليكويديتي، عشان أنا مستني أشوف بوزيتيف انفشنسي أو عايز أشوف بوزيتيف جاب تتكون للأعلى. كل دي حاجات تدعم حركة السعر الأعلى. لكن قبل ما السعر يتحرك للأعلى، هو أنت عارف السعر هيتحرك للأعلى ليه؟ دي النقطة، دي النقطة المهمة. أنا عندي هنا جاب بالشكل ده. الجاب دي طبعا جاب سلبية بالشكل ده، وده اللو بتاع السي ار تي. طيب هتقول لي انت مستني ايه دلوقتي عشان تدخل؟ انا حاليا مستني اشوف ان efficiency او اشوف فير فاليو جاب. ليه؟ لان الفير فاليو جاب او بين قوسين الديسبيسمنت هو اللي هيأكد لي على اتجاه حركة السوق. لذلك مش عشان السعر كون لي شمعة دوجي او شمعة هامر او ايا كان انا هدخل. مفيش حاجة اسمها هامر، مفيش حاجة اسمها دوجي. كل ده كلام ملوش اي 30 معنى. ممكن السعر ياخد اللو ده مرة تانية، عادي. لكن انت فاهم ان السعر هيروح فين وليه ولا لا؟ هي دي الفكره. لو انت فاهم انت مش هتستنى شمعة بوجي او هامر او انت كل اللي انت هتستناه فير فاليو جاب تستدل بيها على الديسبيسمنت. مثلا في المثال ده، عشان انا اشوف ديسبيسمنت هنا هيكون في ماركت ستراكشر شيفت. لكن هل ده اللي بيحصل دايما؟ مش دايما السعر بيعمل لي ماركت ستراكشر شيفت. دي نقطه لازم تخلي بالك منها. ناخد بالنا إن فاضل تقريبا 7 دقايق ونص على افتتاح السوق الأمريكي. وبالمناسبة، ليه أنا بفضل ميعاد الساعة 9؟ لأن الفولاتيليتي بتكون فيه عالية، حركة السعر بتكون فيه كبيرة جدا. الليفل ده هيكون تحت مرمى النظر في حالة إن السعر اتحرك للأسفل. طبعا عايز أفهمك نقطة، أنا قلت لك إن أنا في ديسكاونت. كل ما السعر ينزل اكتر كده بينزل لي لديب ديب ديسكاونت. يعني بيديني فرصة ان انا استهدف عدد نقط اكتر بكتير من اللي انا كنت هاخدها في حالة السعر اداني بوزيتيف فير فاليو جاب.
طيب ده يعني إيه؟ يعني أنا لو نفترض إن أنا كنت هادخل من هنا، كنت هاستهدف 20 نقطة وليكن. لو أنا دخلت من هنا السعر هيستهدف 30 أو 40 نقطة. لذلك هي دي الفكرة، لازم تدي لنفسك السماحية إنك تبدأ تثق في حركة الماركت، لأن في ناس هتقول طب أنا ما دخلتش ليه مع الجاب السلبية دي؟ لأن أنا أصلا في ديب ديسكاونت. لما أنا ببقى في ديسكاونت أنا بفكر في الشراء مش بفكر في البيع. لذلك في حالة إن السعر اتفاعل مع الجاب السلبية دي وهبط كل ده، هل أنا أقدر أستفاد من ده؟ نظريا بالعين اقدر، عمليا ان تكنيكال اناليسيز لا. ليه؟ لان انا لو فكرت استفاد من هنا ودخلت صفقه بيعيه من هنا، وارد ان السعر يطلع يضرب لي ستوب. وارد ولا مش وارد؟ ده شيء وارد. لاحظ ان انا ما كنتش اعرف الحركه دي، لكن هل الحركه دي عامله لي مشكله دلوقتي؟ لا، تماما تماما. بل بالعكس انا ببص لها ان كل ما السعر ينزل اكتر، كل ما فرص المكسب الاكتر زادت عندي. لذلك لازم تدي لنفسك فتره انك تثق في حركه السوق. طيب انا حاليا عيني على الليفل ده، عايز اشوف السعر هيتفاعل معاه ازاي، هيوصل له وهيديني بولش جاب ولا لا. حاليا فاضل دقيقتين على افتتاح السوق الامريكي. عندي فوليوم امبالانس هنا بالشكل ده. لاحظ الرياكشن من الليفل ده. لاحظ السعر مجرد ما نزل عنده، شايف الرياكشن بتاع السعر ده. لاحظ ان السعر نزل تريد الفوليوم امبالانس. كل اللي انا عايز اشوفه دلوقتي، عايز اشوف جاب ايجابيه تتكون اقدر ادخل منها باستهداف قمه الساعه 8. لاحظ ان اللو ده اتاخد مره تانية. دلوقتي كل اللي انا عايز اشوفه من السعر ان هو يحول لي الجاب السلبيه دي لانفرجن فير فاليو جاب، ويعمل عليها ريتست باستهداف القمه اللي موجوده هنا. طبعا عشان برضو الناس تفهم، هنا ده ميعاد الساعة 10. طبعا الساعة 10 مفيش سي ار تي، ولكن هنا عند التايم زون ده او عند الخط ده تنتهي السي ار تي ويبقى مفيش سي ار تي حصلت في الميعاد ده. لكن ده مش معناه ان السعر مش هيجيب القمة دي، وهي دي النقطة اللي انت لازم تفهمها. القمة دي هتتجاب ولكن مش بالسي ار تي، بنوع من انواع الشغل المختلفه تماما عن السي ار تي. ولكن الفكره دايما تكمن في انك تعرف التايم زون اللي انت تشتغل فيه وليه اشتغل فيه. في حاله ان السعر وفر سيت اب لحد الساعه 10، السيت اب طبعا يكون شرائي، اوكي مفيش اي مشكله. في حاله ان السعر ما وفرش سيت اب تاني، انا هضطر استخدم حاجه تانيه غير السي ار تي اقدر اعتمد عليها باستهداف القمه بتاعة الساعة 8:37 أو قمة شمعة الساعة 8. كل تفكيري دلوقتي إن أنا مش عاوز أشوف السعر يرجع للجاب دي، عايز أشوف السعر يعدي الجاب بعد كده يعمل لي ريتست على الجاب دي. هل هتبقى مشكلة لو السعر رجع للجاب؟ لأ، مش هيبقى في أي مشكلة. ولكن ده نوع من أنواع اللي بيقول لي إن السعر مش محتاج يرجع للبي دي ار، مش محتاج إن هو يعبي كل فير فاليو جاب تتكون. طب ما لو أنا عندي السعر مش محتاج يعبي كل فير فاليو جاب بيكونها، طب ده معناه إيه؟ أو أنا أستدل بده على إيه؟ أستدل بيه على قوة حركة الماركت للأعلى ولا للأسفل؟ اكيد للاعلى. هل هتبقى مشكله لو السعر رجع للجاب زي دلوقتي؟ لا، مفيش اي مشكله. مفيش اي مشكله ان السعر يرجع للجاب، لكن ده نوع من انواع الاستدلال على قوه الحركه. لاحظ ان السعر تفاعل مع الجاب هنا. عايز السعر خلال الشمعه اللي شغاله دلوقتي او الشمعه اللي بعديها اشوف ديسبيسمنت بقوه للاعلى. يعني ايه؟ يعني مش عايز اشوف السعر يعمل accumulation في الجاب دي بالمنظر ده. دي جاب ايجابيه بالشكل ده. مش عاوز اشوف اكتر من 4 شموع موجودين جوه الجاب دي. لاحظ ان دي اول شمعه،
دي تاني شمعة. مش عاوز أشوف تسلسل 4 شموع ورا بعض موجودين جوه الجاب دي، لأ، أنا عايز أشوف السعر يلمس الجاب مرة التانية وأشوف السعر يديني immediate response للأعلى. مش عاوز أشوف السعر قاعد بيجمع هنا. لاحظ، شايف الاستجابة هنا؟ طيب الانتر بتاعتي هتكون هنا، الستوب لوز بتاعي أسفل قاع الشمعة بالمنظر ده، والتارجت بتاعي هيكون عند الباي سايد ليكويديتي اللي انا نوهت عنه في اول الفيديو. يعني ريسك تو ريورد تقريبا 1 ل 2.6. طبعا المفروض كأنك واحد لسه بتتعلم، المفروض انت تاخد التارجت بتاعك عند السي ار تي او عند تايم زون الساعه 8:37 اللي هي القمه المحدده بتاعت السي ار تي. لكن عشان انا عارف اتجاه السعر هيكون ايه ماشي النهارده، لذلك انا تحيزاتي ان السعر يروح للقمه دي، لان القمه دي هي اول قمه اتسجلت في يوم النهارده، وانا اشوف ان القمه دي السعر هيطلع ويضربها. لكن انت واحد لسه بتتعلم، ما عندكش الخبره او ما عندكش الثقه في حركه الماركت لدرجه ان السعر يوصل لقمه اليوم او للقاع اليومي. انا لو فتحت فريم الديلي بالمنظر ده، اشيل كل الخطوط دي بس، هلاقي ان الباي سايد ليكويديتي هو القمه اللي اتسجلت في يوم النهارده. تاني هرجع لفريم الدقيقه، لاحظ ان الانتري بتاعتي عند مستوى 18879.64. هو ده الانتري بتاعتي. الستوب لوز اسفل القاع بتاع الشمعه دي اللي هو الفير فاليو جاب اللي متكونه هنا. وزي ما انا وضحت، المفروض كانك واحد لسه بتتعلم، لسه بتكتسب خبره في الماركت، المفروض تكون حاطط الهدف بتاعك السي ار تي هاي. تاني بكرر، انا عشان عارف السعر هيروح فين وليه، انا هاخد التارجت بتاعي عند القمه اليوميه اللي اتسجلت النهارده. لكن انت لسه بتكتسب الخبره دي، اذا انت المفروض تستكفي بقمه اليوم اللي متسجله عند الساعه 8:37. طبعا للمعلومه، لو السعر صعد خد قمة الساعة 8 أو قمة المسجلة عند الساعة 8:37 دقيقة بالظبط، الأوردر بتاعي هيتلغي، يعني هلغي التريد من هنا، مش هدخل التريدة دي. ليه؟ لأن في حالة إن السعر خد القمة دي، مفيش أي مبرر، مفيش أي مبرر لأن السعر يرجع للإنتري هنا. السعر لو خد القمة دي أنا هشوف ديسبليسمنت زي الشموع دي كده، شايفين الشموع دي؟ الشموع الكبيره، هشوف السعر بيتوجه للباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا بنفس القوه بنفس السرعه. طبعا عايز الناس تفهم شيء، ان الميكانيزم بتاع الدخول المره دي مختلف. الميكانيزم بتاع الدخول مش سي ار تي، لان لو ناخد بالنا دلوقتي الساعه 10:04. تاني هحدد الزون، انا لحد الشمعه دي هنا انتهى عندي السي ار تي، لذلك ده ميكانيزم تاني في الدخول غير السي ار تي. طبعا في ناس قالت لي قبل كده يا دكتور اشرح لنا الماركت ميكر باي موديل والماركت ميكر سيل موديل، وهل ده هاي ريزيستنس ليكويديتي ران؟ لا، ده مش هاي ريزيستنس ليكويديتي ران. طيب الماركت ميكر باي موديل هو عباره عن ان السعر يكون ماشي في اتجاه هابط زي كده بالمنظر ده، بعد كده السعر يعمل لي accumulation هنا عند الزون دي بالمنظر ده، وبعد كده اشوف انطلاقه في السعر للاعلى. مجرد ما السعر بيعمل لي انطلاقه للاعلى، انا بفهم ان الماركت عمل سمارت ماني ريفرسل من الاتجاه الهابط للاتجاه الصاعد. لذلك السعر هنا وصل، السعر هنا فاعل الاوردر،
السعر هنا وصل للجاب اللي انا كنت محددها، وقلت لك ان انا عايز اشوف الجاب دي تتحول لجاب انفرجن من قبل ما السعر يحولها هنا لانفرجن. وبالفعل السعر حول لي الجاب دي بالمنظر ده لانفرجن فير فاليو جاب بالشكل ده. ثانيه. اذا الجاب دي لما اتحولت لانفرجن، حاليا المرحله دي هي الفيرست ستيج اكيوميليشن، اللي من بعديها السعر هينطلق بقوه للاعلى. لذلك انا قلت لك في حاله ان السعر هنا خد الهاي دي، انا هفهم ان السعر انتهى من الفيرست ستيج اكيوميليشن، وهبتدي اشوف تسارع في حركه السعر للاعلى. وهو ده السبب اللي خلاني اقول لك لو القمه دي اتاخدت، انا هفهم دايركت ان السعر هيتوجه بقوه للاعلى، يسحب الباي سايد الليكويديتي اللي موجود من هنا، وبعد كده السعر يتحرك. طبعا دي الانتري بتاعتي، كان الانتري موجود من هنا. لو تاخد بالك السهم ده، السهم اللي بيظهر هنا في المنطقة دي، هي دي الانتري بتاعتي من الجاب دي. لاحظ ان السعر نزل تفاعل مع الانفرجن فير فاليو جاب. دلوقتي كل اللي انا عايز اشوفه، عايز اشوف ديسبيسمنت، عايز اشوف سرعه في الحركه، مش عايز اشوف السعر ماشي في حركه صاعده هابطه صاعده هابطه صاعده هابطه. مش ده اللي انا عايز اشوفه. كل اللي انا عايز اشوفه دلوقتي شموع فيها امبالانس، شموع فيها سرعه، ماجنتيود، ديسبيسمنت. طبعا لو تاخد بالك السعر حاليا دلوقتي عمل لي تشينج ان ستيت اوف ديليفري، يعني تغيير في وضعيه التسليم من الوضعيه البيعيه للوضعيه الشرائيه. تم تغيير وضعيه التسليم عند الشمعه دي. اذا الستوب لوز بتاعي هيتحرك عند الليفل البرتقاني ده بالشكل ده. لاحظ الماجنتيود، السرعه، الديسبيسمنت. شايف نفس الشموع اللي اتكونت هنا هي اللي بتتكون هنا. اول جزء من الارباح انا هقفله عند السي ار تي او عند قمه شمعه الساعه 8. وده نوع من انواع ازاي تعمل مانج للتريد بتاعتك اثناء وجودك في الماركت، بحيث انك تحافظ على السيكولوجي بتاعك، لان ده شيء مهم. وبشوف ناس السعر بيعمل عليهم ارباح ويعكس، وناس كتير بتقول لي الكلام ده. هو ازاي انت بتثق في حركه الماركت؟ ازاي بتسيب التريد مفتوح كل ده على الارباح اللي موجوده عندك دي؟ هو الفكره بتيجي انت ازاي بتتعامل مع الارباح وازاي بتتعامل مع الخسائر. انا لما يكون معايا تريد وعامله لي ارباح، لازم طول ما انا ماشي اقفل جزء من الارباح. ليه؟ ليه؟ لان ده بيخليني منتلي سايكولوجيكلي ستيبل، ما يحسسنيش دايما طب انا ما قفلتش ليه جزء من الارباح هنا، طب انا ما قفلتش ليه جزء من الارباح هنا. كل دي اسئله بتيجي في دماغك وبتكون ملهاش اي اجابه. وده نوع من انواع الحاجات اللي كانت عقبه معايا في بدايه التداول. لازم احافظ على السيكولوجي بتاعتي بحيث ان انا ابقى في مستوى ما يحسسنيش ان انا في ستريس، ما يحسسنيش ان انا مضغوط. هي دي الفكره. ولما احرك الستوب لوز بتاعي لازم احركه عند مكان يكون يعني له probability جدا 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 ان السعر يضربه. يعني ايه الكلام ده؟ يعني في حاله ان السعر ضرب لي الستوب لوز بتاعي، السعر هيغير اتجاه بالكامل. بمعنى ايه؟ بمعنى ان انا لما كنت بنزل معلومات عن الاوردر بلوك او الجاب او الى اخره، كنت تلاقيني بقول لك انا عايز اشوف السعر ما يملاش 50% من الاوردر بلوك، ما يملاش 50% من الجاب. لذلك لو تاخد بالك لما حركت الستوب لوز بتاعي، الستوب لوز بتاعي تحت ال 50% من الشمعة دي. تعال نقيس. لاحظ ان ال 50% هي هنا الستوب لوز بتاعي محطوط تحت ال 50%. ده معناه ايه؟ ده معناه ان السعر لو ضرب ال 50% ونزل للاسفل كده، الماركت بنسبه كبيره هيعمل لي ماركت ستراكشر شيفت عند القاعده، والسعر هينهار بقوه للاسفل. وهي دي الفكره. هي دي الفكره. انا عارف الستوب لوز انا حاطه هنا ليه، وازاي احطه، وامتى احطه هنا. هي دي كل الفكره. السعر عمل لي تشينج ان ستيت اوف ديليفري. اذا في حاله وصول السعر للشمعه دي،
انا عايز اشوف منيها immediate response، عايز اشوف منيها سرعه، عايز اشوف منيها زخم، عايز اشوف منيها displacement. لذلك لو تاخد بالك السعر هنا وصل لقمه الشمعه. تعال نشيل، ادي قمه الشمعه اهي. اللي انا عايز اشوفه بمجرد وصول السعر للشمعه دي، عايز اشوف السعر يديني قوه وديسبيسمنت للاعلى، مش عاوز اشوف السعر خامل عنديها بيتردد شمعه صاعده شمعه هابطه شمعه صاعده شمعه هابطه، مش ده اللي انا عايز اشوفه. لذلك لو انا هشوف ان السعر بيجمع هنا، ده بيدل ان السعر ضعيف جدا في القوه في الحركه في الديسبيسمنت للاعلى، اللي ممكن يؤدي الى تغيير اتجاه الماركت. وبالتالي هل عشان الماركت يثبت لي ان انا غلط لازم يضرب لي الستوب لوز اللي موجود هنا عند 1% من الارباح، ولا يكتفي بضربه عند جزء معين من الدخول؟ وهي دي الفكره. كل دي حاجات بتيجي في بالي وبتخطر في بالي اثناء ما انا موجود جوه التريد. لاحظ ان انا هنا بكل الاحوال بحاول اشاركك السيكولوجي بتاعي، بحاول اشاركك المشاعر بتاعتي اللي انا بحس بيها وانا موجود جوه التريد. كل دي حاجات ما اعتقدش انك هتحس بيها او هتكون حاسس بنفس الاحساس لو حد بيعمل لك ده على ماركت ريبلاي. ليه؟ لان الماركت ريبلاي يختلي تماما من المشاعر، ما فيهوش اي مشاعر. الماركت ريبلاي هو عباره عن ان انت بتشوف تكرار للحركه بتاعت السوق. طيب هل انت بيبقى عندك مشاعر هنا؟ لا، انت بيبقى عندك مشاعر لما بتشوف هنا الارباح بتزيد، لما بتشوف عندك الارباح بتقل. هي دي المشاعر اللي انت بتشوفها عندك. لذلك انا بحاول اشاركك السيكولوجي بتاعي، بحاول اشاركك المخاوف بتاعتي في حاله ان انا شفت حركه مش مفضله بالنسبه لي حركه السعر. كل دي حاجات انا بحاول اشاركها معاك. مستحيل تحس بالمشاعر دي وانت موجود جوه ماركت ريبلاي. انا هحط سيل ليميت عند جزء من الارباح عند السي ار تي بتاع شمعه الساعه 8 هنا. لاحظ بقى المشاعر اللي انت هتحس بيها. السعر هنا لو خدت بالك تقريبا كان عامل $100 الارباح. لاحظ السعر لما وصل هنا وصلت الارباح $30 و$17. هي دي السيكولوجي اللي انا بتكلم عليها، هي دي المخاوف، هي دي الحاجات اللي انت بتحس بيها وانت فعلا موجود جوه الماركت. هي دي الحاجات اللي طب انا اقفل، طب انا صح، طب انا غلط. كل دي مشاعر انت بتحسها في الماركت. لاحظ ان السعر رجع مره تانية للتشينج ان ستيت اوف ديليفري او للشمعه دي. لاحظ ان في حاله وصول السعر لل 50% من التشينج ان ستيت اوف ديليفري، عايز اشوف immediate ريسبونس، عايز اشوف سرعه عاليه في الحركه، عايز اشوف ديسبيسمنت للاعلى. لو ما حصلش ده، اذا تحليلي كان خطأ في الماركت والسعر هينزل يضرب لي ستوب. وانا ما عنديش مشكله ان انا اكون غلط، لكن عندي مشكله لو انا مش عارف ليه السعر ضرب لي ستوب. هي دي الفكره. لاحظ ان السعر كون لي سوينج لو موجوده هنا، لذلك الستوب لوز بتاعي هيتحط اسفل القاعده لسبب وحيد، لان انا عايز اشوف immediate response، عايز اشوف سرعه للاعلى، مش عاوز اشوف السعر يرجع تاني للمكان ده. كل اللي انا عايز اشوفه، عايز اشوف قوه، سرعه، ديسبيسمنت، مش عاوز اشوف الحركه الضعيفه اللي موجوده هنا. طبعا تاني بوضح، ده مش هاي ريزيستنس ليكويديتي ران، دي حاجه اسمها فيرست ستيج كونسوليديشن او مرحله التجميع الاوليه اللي بتبقى قبل انفجار السعر للاعلى. زي ما وضحت لك هنا ان انا ماشي في باي بروجرام او برنامج شرائي. السعر عمل لي سمارت ماني ريفرسال من هنا، اداني جاب، خد منها تفاعل، قلت لك عايز اشوف immediate response للاعلى. اول ما السعر كون لي الفيرست ستيج كونسوليديشن، كنت انا اول واحد موجود في الماركت ومستني السعر يعمل لي السكند ستيج ديستريبيوشن. دي فيرست ستيج ديستريبيوشن، فيرست ستيج كونسوليديشن. عايز اشوف السكند ستيج ديستريبيوشن بتحصل دلوقتي باستهداف الباي سايد ليكويديتي او قمه اليوم اللي متسجله النهارده. ولكن بالمناسبه انا عندي سؤال ليكم واتمنى اشوف اجابه للسؤال ده. هو انا اقدر اتريد الديلي رينج او شمعه اليوم بالكامل، شمعه اليوم من فريم الدقيقه؟ هو انا اقدر اتريد تاني، هكرر السؤال، هو انا اقدر اتريد الديلي رينج من فريم الدقيقه؟ هل ده شيء منطقي ولا لا؟
عايز اشوف اجابه للسؤال ده في الكومنتات. طبعا بالمناسبه ده مش فيديو متسجل وانا بكرر عليه بصوتي، لا ده فيديو بيتسجل بنفس اللحظه اللي بيتحرك فيها الماركت. ده للمعلومه. لاحظ ان السعر حجز لي اول هدف بالمنظر ده. خد بالك ان انا قلت لك لو انا السعر خد السي ار تي هاي بالمنظر ده هشوف اكسبانشن بقوه للاعلى. هل ده حصل هنا؟ باي ذا واي الستوب لوز بتاعي هيبقى على الدخول بالمنظر ده. طبعا بالمناسبه ده مش سي ار تي، ده تريدنج لحاجه اسمها ماركت ميكر باي موديل، وده نوع من انواع الاستراتيجيز اللي انا بستخدمها في الدخول عشان تفهم ان السعر النهارده ما ادانيش سي ار تي، لكن انا اقدر اتريد اي حاجه غير السي ار تي طالما، اسمع دي كويس بقى، طالما انا عارف حركه السعر، طالما انا واثق في حركه السعر. لذلك هي دي الطريقه اللي انا بشتغل بيها شمعه بشمعه. بقدر اعمل اكسبكتيشن للديلي رينج لشمعه اليوم بالكامل من فريم الدقيقه. وهي دي الفكره، ان انا مش محتاج ان انا اقعد على فريم الساعه والاربع ساعات واليوم. انا بعرف اتريد فريم الدقيقه زي ما انا بتريد الديلي رينج بالكامل. بالكامل لانه مش هيختلف حاجه. هل الشمعه دي اللي اتكونت دلوقتي او دي او دي او دي او دي ايا كان بقى، هل الشموع دي مش بتشوفها هي على الفريم اليومي؟ لا، بتشوفها هي وبتتكون على الفريم اليومي. لذلك انا ما عنديش مشكله ان انا اتعامل مع فريم الدقيقه زي فريم اليومي. المشكله هنا فين؟ ازاي هتعامل معاها؟ ازاي هبقى فاهمها؟ لان لازم تفهم حاجه، ان شكل الشموع اللي بيتكون دلوقتي ما هو الا عباره عن شمعه كامله لفريم الساعه اللي موجوده جوه الرينج بتاع شمعه اليوم. فالموضوع مش مختلف، الموضوع هو مش بيتغير. هي دي كل الفكره. طبعا السعر عمل لي حاجه اسمها immediate rebalance او اعاده توازن فوري على الشمعه دي. طبعا الاميديت ريبالانس بيبقى مسموح ان هو يحصل بشمعه او الثانيه، بشرط ان اللو بتاع الشمعه السوداء اللي انا واقف عليها دلوقتي ما يتاخدش. طب انا مستني اشوف ايه؟ مستني اشوف شمعه فيها اكسبانشن بقوه للاعلى زي الشمعه دي، زي الشمعه دي. طيب ده الاكزit الثاني او الخروج الثاني او الخروج النهائي من السعر. لاحظ ان انا قلت لك هنا عايز اشوف immediate rebalance او اعاده توازن فوريه، ان انا اشوف السعر ينزل يحمل على الشمعه دي وبعديها اشوف displacement للاعلى. لذلك خليني اسالك سؤال ومستني اجابه منك. هل فريم الدقيقه عشوائي؟ طيب هل اقدر اتريد الديلي رينج او القمه اليوميه، او اتريد لحد القمه اليوميه لشمعه اليوم من فريم الدقيقه؟ اعتقد انك دلوقتي عارف الاجابه. عموما اتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده، واتمنى الفيديو يكون مفيد، وبتمنى لكم التوفيق جميعا كده يا رب.